معكم كيفاش كنغسل المواعن في آلة الغسيل. هذيك الشبكة اللي عندنا حنايا ديال هذه، ها هي هذه كتشد ليا l'espace، ما كنديرهاش قليل. الا كانوا عندي المواعن اللي هما بساطين عاد كنديرها، اللي ما عنديش زعما المواعن بزاف عاد كندير هذه. ولكن دابا انا كنستغل هذه الشبكة اللي كاينه هنا، ها هي، وكنستف فيها المواعن. والمواعن دائما بلا ما نقول لكم غسلوهم ولا شي حاجة، مسحوهم بشي فويطه ولا غير شلوهم شي تشليله خفيفة وصافي. اللي لاحظت انا في الماكينة انكم دائما ديروا المعالق، ديروا لهم هكا اولا اي حاجة ديروا لها بحال قلبوها، فهمتوا، باش ما تجمعش الماء، باش ما تجمع لكش داك الماء الفوق. والمعلقه درتي لها بحال هكا كتلقايها ما تغسلاتش لك مزيان، ديروا لهم بحال هكايا ماشي مشكل، واخا طيح لك اللارج وداكشي ماشي مشكل ياك صافي. ودابا غادي نستفوا الكيسان ديالنا. في الحقيقة بصراحة انا بصراحة كنت كنصحابني واش هي ماشي من الضروريات، ولكن بصراحة والله الا واخا تنقصوا الفلوس لشي حاجة وتشريوها لانها ضرورية وبصراحة كتنفع وكتنفع بزاف. حتى ملي غتشريوها ان شاء الله عاد غتعرفوا هاد الهضرة اللي قلت لكم دابا انايا، كتنفع بزاف صافي. المهم ديالتهم الكيسان ديالنا هانتوما باقيين بالرايب ديالهم، هانتوما كما كتشوفوا، وكتغسلهم كتردهم كيشعلوا شعيل صافي. كنستف هاد البلاصة هادي الحدايد بحال هكا كنستف فيهم، الا بقاو ليا كنزيد لهاد القنت هذا ماشي مشكل، راه ما كتوقع لهم حتى شي حاجة. وكنزيد لهاد البلاصة هادي اللي حدا الطباصل كنبقى نستف. الصفايه ديالي غادي نحطها غير هنايا عادية ياك صافي. الطبقة الفوقانيه هنا درت فيها الكيسان ديالي والطباصل ديالي كما كتشوفوا، دائما يكون مقلوب هكا لان ما عندهاش الماء من الفوق صافي. وكندخل الشبكة ديالي بحال هكا. دابا انا صافي استفت هذه. هاد التحتانيه نتوما كتشوفوا رانا درت فيها طاسات راهم تيتغسلوا فيها المواعن، راكم شفتوهم كيفاش دايرين، راه كلشي حالته موسخ. وكنحط فيها بحال هكا، كندير الطاسه كاسرونه ديالي بحال هكا، بغيت تخوى لكم داك الماء تحت داكشي ماشي مشكل، راه غادي ها نتوما الطاسه، ها نتوما انا كنوريكم بالعاني باش تشوفوهم كيفاش دايرين قبل ومن بعد عاوتاني. ها نتوما قبل شوفوا كيفاش دايرين الطاسه صافي. ودابا غادي نجيبوا ليها صافي. التحتانيين كلهم كديروا لهم الوجه لتحت، لان كاينه الرشاشه راه كما كتشوفوا معايا راها هي اللي كتضرب الفوق باش كتغسل المواعن، وكاينه هادي ها هي اللي كتضرب باش كتغسل الفوقانيين، وخصهم كلهم يكونوا مقلوبين شفتوا. ومني كتدخلوا دائما ملي كتدخلوا بحال هكا كتنتبهوا لواحد القضية، ان هادي ها هي هاد الفرفاره هادي ها هي تكون ما كتضرب لكم والو، ها تكون كدور تحسوا بها كتضرب لكم شي حاجة. دابا انا حسيت كتضرب ليا شي حاجة غادي نعرف شنو عندي. ها نتوما حسيت كتضرب ليا شي حاجة، ها هي هادي ها هي ديال العصاره، ها هي هادي غادي نقلبها على الوجه ديالها. ها هي انا قلبتها فهمتيني، ها هي ما بقاتش دابا كضرب صافي. دابا انا راه تقادات عندي دابا الفرفاره ديالي راها كدور ما كتقيس ليا حتى حاجة. غادي نتاكد من هاد التحتانيه حتى هي بان الفرفاره ديالها راه ما كتضرب حتى شي حاجة، هانتوما شفتوا. ودابا غادي نشعلها. انا عندي هاد la marque هادي اللي خديت من هاد la marque هادي اللي خديت من مرجان، راها زوينة بصراحة، فيها 30 حبه راه كتدوز لكم. بغيتو تشريو la marque الاخرى شريوها، المهم انا هذيك اللي خديت. وخديت هاد الملمع هذا ها هو، هذا فين كديريه هاد الملمع هذا؟ رانا وريتهم في المرة الاولى فين كنحطو. دابا عامرة دائما انا ما كنتسناش حتى كتشعل ليا ديك البوله ديال الملمع، كنتسنى انايا حتى تشعل ليا البوله ديال الملمع. هو باقي فيها ولكن كنضرب فيها جوج مرات ثلاثة وكنزيد لها الملمع. ها هي دابا عمرت صافي، ها انتم كنبرك عليها حتى كنسمع ديك الطق. دابا غادي ندير الصابونه ديالهم، ها هي الصابونه اللي خديت انا. شوفوا انايا هاد سميتو اي حاجة بصراحة ديروها ماشي مشكل. ها الصابونه ديالها كنحطها هنا صافي وكنبرك على هادي، ها هي. دابا غادي نسدها وغادي نوريكم كيفاش غادي ان شاء الله غادي تغسل لينا. انا دابا غنديرها على هاد الساروت. زيان وهيلا قربي، غنبرك على هاد الساروت هذا حيت عندي المواعن شوية موسخين وانا دائما كنخدم هادي. الا عندكم المواعن اللي هما عيط بيصلات وشي حاجة اللي هي نقية دائما ديروا في هاد 30 secondes. هادي 35، ها هي كاينه ديال 60، ها هي. وكاينه ديال 50. انا اغلبية كنخدم ديال 50. صافي كندور جهة 50 وكنجي كنبرك هنا، ها هي دابا خدامه. دائما شوفوا راه غتبقى تعطيكم هاد القضية ديال انا درت دابا الصابون، راكم شفتوها درتها، كتعطيكم هاد العلامة ديال الصابون، ولكن ما تديوش فيها، راه هي اغلبية كتعطي العلامة ديال الصابون. تاكدوا بان الصابون كاين ولا ما كاين. صافي وهذه غير القفل، الا مثلا بحال دابا الا جا عندكم شي دري ولا هذا بغيتو ديروا القفل كتبركوا ليها على القفل ديالها هي، mais انا ما كنديرهاش. صافي دابا غادي توصل ليا المواعن ان شاء الله، وغادي نوريكم كيفاش خرجوا ليا. هاد la marque الصراحة راه هي زوينة بزاف، ما كنديرها لا اشهار ولا حتى شي حاجة، وانما جربتها. المواعن تبارك الله كتغسلهم مزيان. بعد ما سالت لينا دابا غادي ندير معكم نوريكم كيفاش تغسلوا لينا المواعنات. هانتوما المواعن ديالنا، ياك شفتوهم قبيلة كيفاش درتهم، وشوف الكيسان كيفاش تيخرجوا بصراحة واحد اللمعان اللي فيها ما نقولش لكم. هانتوما الطباصل ناشفين ومعقمين وكلشي، ما فيهم حتى شي حاجة. هانتوما هي هذه كانت عامرة بالشوكولاط، عامرة بالشوكولاط. هانتوما كتشوفوها هي، وهالمويعنات كاملين، هالقريعات، هالكيسان. هانتوما هالكيسان كيفاش كيخرجوا، هالمعالق ها هما، شوفوا المعالق كيفاش خرجوا، كلشي خرج كيشعل شعيل بصراحة ولامع. الطبقة الاولى هي، الطبقة الثانية ها هي، طاسات اللي قلت لكم كانوا موسخين بزاف. شوفوا هانتوما كلشي بصراحة تيخرج مزيان ونظيف. هانتوما اي حاجة بصراحة خرجت كتشعل شعيب، وكاع داكشي اللي درنا معاكم درت معاكم موسخ، راه نتوما شفتوه. طباصل ها نتوما كتشوفوا كيخرجوا كيشعل الشعيب. انا بصراحة كنت كنقول بان الماكينة lave-vaisselle ما غتغسلش المواعن بحال هكا وغتردهم كيشعلوا بحال هكا. زعما حنا واخا كنغسلوا بيدينا وداكشي وكنقولوا هي ما غاديش، ولكن منين جيت نشوف واخا نغسلوا حتى نعيو بيدينا ما غيتغسلوش لينا بحال هكا وما غيكونوش صافيين بحال، وكتعطيك واحد اللمعان. وبصراحة فلوسها حلال. ولا كان الانسان واخا كنت كنقول انا من الكماليات، ولكن هي راه من الضروريات بصراحة.